مش نظيف، بضرب بأولاد صفة، بسمع بيحترمش امه وابوه، بيحترمش معلمينه ولا بسمع الكلام. يوم من الايام بعدنا سامع صوت، اجى الابو، ابو سمير وام سمير وسميره اجتمعوا، قالوا بعدين مع هذا سمير بده يضلوا هيك ولد مشاغب تيوس مسود وجهنا، لازم نلاقي لنا طريقه نربيه. الضرب لا ما بيجيبش نتيجة العنف، نحبسه بالحمام لا. فكروا فكروا قالوا احسن اشي نقاطعه 7 ايام، ما واحد يحكي معه، لا امه ولا ابوه ولا اخته ولا اولاد صفة ولا بنات صفة. تخيلوا واحد يقعد لحاله في الغرفة، قعد هيك، مرة اول يوم زهق، ثاني يوم، ثالث يوم، بطل يعرف شو بده يساوي. يا الله مع مين بدي احكي انا؟ مع السقف، مع الحيطان، شو هالحياة هاي؟ امي بدها تحكي معي، وابوي بده يحكي معي، واختي بدها تحكي معي، واولاد صفي بيحكوش معي، وبنات صفي بيحكوش معي. رابع يوم، خامس يوم، سادس يوم، سابع يوم، بطل يقدر يتحمل. لما باجي هون كل هاي المجموعة بترد وراي، بس هاي المجموعة. لما باجي هون كل هاي المجموعة بدها ترد وراي، مفهوم؟ اجى لاخته وقال لها شو القصة يا سميرة؟ شو القصة يا سميرة؟ مال الماما قولي لي. مال الماما قولي لي. ليش ما بتحكي معي؟ ليش ما بتحكي معي؟ بحياتك تحكي لي. بحياتك تحكي لي. بس اشطر منكم. قولوا له الماما منك زعلانة. الماما منك زعلانة. والبابا كمان. والبابا كمان. منجيب لك كاس الحليب. منجيب لك كاس الحليب. تعمل حالك شبعان. تعمل حالك شبعان. تعمل حالك شبعان. تعمل حالك شبعان. بس بتشوفوا اسمعوا رب. أنا ما بحب الحليب. أنا ما بحب الحليب. إما شغلي غريبة. إما شغلي غريبة. بحب الحلو أكتر. بحب الحلو أكتر. وين ملبس حبيبي. وين ملبس حبيبي. شاطر بأكل الشوكولاتة. شاطر بأكل الشوكولاتة. والبزر والبان. والبزر والبان. الحلو بيضر كتير. الحلو بيضر كتير. بيسوس الأسنان. بيسوس الأسنان. بيسوس الأسنان. بيسوس الأسنان. غسلتي وافطرتي؟ اه بابا. أخذت زوادة يا بابا؟ اه بابا. الله يرضى عليك ويوفقك، وظايفك شو حلتيه كله؟ كله بابا، كله. الله يرضى عليك ويوفقك، إن شاء الله بشوفك طبيبي يا ربي. يابا الله يرضى عليك، وانت ماشي بالشارع ترى الشوارع والسيارات ما لهاش عينين، فتحي طلع شمال يمين بعدين شمال، اسمعي واقطعي الشارع، انا بالدار بستناك على الغدا يابا. الله يسهل عليك، مع السلامة يا حبيبتي. مع السلامة يابا، الله يسهل عليك. مع السلامة يا حبيبتي. يما هيا. شو في يابا؟ هيا. شو في يابا؟ يابا. اسم الله اسم الله حولك حولك. اسم الله. يابا. ايش يابا؟ شو في؟ شو في؟ يابا انا ماشي. شو في؟ يابا انا ماشي. انا ماشي. اسم الله عليك، اسم الله عليك، اسم الله. هيا يابا. قاعد ارود. كوبري يابا. يابا يابا. قاعد ارود يابا. يا حبيبي اسم الله عليك، اسم الله عليك. اسم الله عليك، اسم الله عليك. يابا يابا يا حبيبتي. يا حبيبتي يابا، لمين طالعه هيك؟ ليش ما تطلع لابوكي؟ طالع اكيد لاخوانك، اخوانك كرعينك. اسمعي يابا، ليش ما تطلعي لابوكي؟ بخافش نعمل حي ولا مش صاحي يابا. لما طلعت انا وياكي على الحمه وقع طفل بسم التمساح، نط ابوكي بطل ابطال، فتح تمه وطلع الولد منه. لما رحت انا وياكي ليش ما تطلعي لي يابا؟ ليش خايفة؟ وقفي، اصلي بطولي. مش صاحي لما رحنا انا وياكي على افريقيا وطلع نمر بس طلع فيه هيك مسكته فلقته. بابا تعال تخافيش مع وين شو فيه هون؟ ورجيني يابا. يابا.